بالنحيب والحنين حان يوم الأربعين جئنا لا بالبعد عنهم أننا نتأسف على ما يجري من المأساة في العراق وفي سوريا وفي مصر وفي تونس وفي ليبيا وفي كل مكان حتى بالنسبة إلى إخواننا من أهل السنة. إن شاء الله أنهم الغالبون بأمر الله سبحانه وتعالى والحمد لله. البنين جئنا مشيا حتى نعلن أنا على العهد جئنا مشيا حتى نعلن أنا على العهد ننتقم من كل طاغي يوما مع المهدي ننتقم من كل طاغي مع المهدي يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين يا ابن الزهراء يا حسين لبيك يا حسين يا حسين لبيك نحن أصحاب الشهامة نحن أصحاب الشهامة صامدون حتى القيامة إن كل كالمسامير لا نبالي بالملامة نحن أصحاب الشهامة صامدون ملامة رغم أنفك يا تكفيري إن الحسين يبقى رغم أنفك يا تكفيري إن الحسين يبقى نجعل بكف العباس أيامكم سوداء Shalom.